السلام عليكم. مع احترام لكل الأفاضل اللي ردوا على الملحد أيهما، إلا إنهم ما لاحظوش أهم نقطة في الموضوع، إن الملحد أيهما لسه زي ما هو أيهما. أيهما أخطر من وجهة نظرك؟ أيهما أخطر؟ أيهما أخطر؟ لا جديد تحت الشمس، أيهما أخطر. المهم الملحد أيهما طلع يقول لك اسمحوا لنا نزدري الإسلام، انتوا ليه ضد ازدراء الإسلام؟ أنتم ترفعون ما تسمى بقضايا ازدراء الأديان ضد أي شخص ينتقد شيئا في الدين. لماذا لا نستطيع أن نتقبل النقد؟ ليه مش بتقبلوا النقد؟ مش بتقبلوا إن حد يزدري دينكم؟ طيب خليني أوضح لك الموضوع وركز معايا. ازدراء الإسلام هو تعدي على حرية الآخرين، هو سلب لآخرة الناس. بالظبط كده. انت عاوزنا نسمح لك انك تضيع على الناس آخرتهم، انك تبقى واحد من لصوص الآخرة. تخيل واحد مجرم قاطع طريق يعمل فيديو ويطلع يقول لك فيه اسمحوا لي أقتلكم، اسمحوا لي أسرق ما في أيديكم. أهو فتنة المسلم عن دينه دي جريمة أشد من القتل. قال ربنا سبحانه: والفتنة أشد من القتل، أن تفتن المسلمين عن دينهم هذا أشد من القتل. إذا حبيت تلحد تعبد حجر، اعبده في بيتك في أوضتك، احنا مالنا، مين هيدور وراك؟ إنما تعلن إلحادك وتنشر الكفر والتشكيك بين الشباب الصغار، فهنا الإسلام يجرم هذا الأمر. دي جريمة، بل هي أكبر الجرائم في المجتمع الإسلامي. لو عندك شبهة اطرحها على متخصص، أنت هنا تبحث عن حق، إنما تروج لشبهتك بين الشباب وترفض مناظرة المختصين، بل وتهرب منهم. أدي لك كام سنة هربان، ويبقى همك أن يرتد المسلمون عن دينهم وتحصل أنت في المقابل على أموال البتريون. فإيه علاقة ده بالنقد؟ هل ده نقد ده؟ طيب السؤال بقى، لماذا الملحد والعلماني بيرفضوا القتل وقطع الطريق والسرقة، ويقول لك أنا ضد الحاجات دي ولازم أي حد يعمل كده يعاقب، في حين إن نفس هذا الملحد بيطالب بازدراء الإسلام وبيعتبر إن ده أمر عادي وما ينفعش نعاقب حد بيزدري الإسلام؟ ليه الملحد والعلماني بيقبلوا العقاب في الحالة الأولى وبيرفضوا العقاب في الحالة الثانية؟ مشكلة الملحد والعلماني هنا إن عندهم خلل في التصور. الملحد والعلماني بيشوفوا إن أي حد يضر دنيتك ده بس اللي لازم يتعاقب، أي حد يرتكب جريمة دنيوية مادية ده بس اللي يتعاقب، لأنه بيأذي جسدك، بيؤذي العالم المادي بتاعك. إنما أي إضرار بآخرة الناس، أي إضرار بدين الناس، أي نشر للكفر بين الشباب، فده عادي، حرية شخصية لا تجوز فيها العقوبة. هذا التصور المختل إيه مصدره؟ مصدره إن الملحد والعلماني نظرتهم مادية مجردة، نظرة إلحادية، نظرة علمانية. الملحد مش شايف غير الدنيا، مش شايف الآخرة أصلا. فإيه المشكلة إن أضيع عليك آخرتك؟ إيه اللي مزعلك؟ فعشان كده الملحد لما بيطالب إنه يزدري الإسلام، إحنا بنشوف إنه مختل، عنده خلل في التصور، مش قادر يستوعب إيه مشكلته. الإسلام بيقرر إن الدنيا وكل أموال الدنيا هي الحتة الصغيرة دي. هذه هي الدنيا، هي الحتة الصغيرة دي، مجرد قنطرة، شيء عرضي تافه في مقابل عالم أخروي أبدي لا نهائي. فالتشكيك في الإسلام ده أخطر 1000 مرة من أي جريمة حرابة أو قتل أو سرقة. نشر الكفر أخطر ب1000 مرة من الحرابة. اللي بيقطع الطريق آخره خالص إنه بيهدد حياة الناس، بيهدد دنياهم، إنما الملحد بيهدد آخرتهم. فهمت لماذا يجرم ازدراء الإسلام؟ ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله بيقول كلمة بتلخص كل ده، بيقول: والمحاربة باللسان في باب الدين قد تكون أنكى من المحاربة باليد. أن تزين الكفر وتقلب المفاهيم هذا أخطر من حرب منظمة. فالإسلام له الحق في معاقبة من يضر دنيا الناس وآخرتهم، إنما الإلحاد والعلمانية نظرتهم مادية مجردة، ما يزعلوش غير من اللي يؤذي عالمك المادي. إنما لو انتقدت الدين في أي نظام إلحادي أو علماني وأهلا وسهلا، إيه المشكلة؟ لأنهم مش شايفين الدين أصلا. صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي، عندهم عمى ميتافيزيقي. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمان هو أعمى؟ فهم بالفعل عميان، مش شايفين الدين، مش فارق معاهم. فالعلمانية بتشرع بس القوانين اللي بتحافظ على النظام العلماني فقط، اللي بتحافظ على النظام المادي الترابي الأرضي. والعلمانية بتجرم أي تشكيك في القيم العلمانية، وهنذكر أمثلة على هذا الكلام بعد قليل. فالإسلام في المقابل له حق التشريع
له حق الحفاظ على دنيا الناس وآخرة الناس. مشكلة الملحد إنه عاوز العلمانية تكون هي المشرع الأوحد وهي بس اللي تحافظ على نظامها. لا طبعا، الإسلام له حق التشريع. لكنك تعيش في ألمانيا، بلد ملحدة، تعيش فيها وتمارس حريتك في الدعوة لأفكارك تحت حماية الدولة الملحدة نفسها. لماذا إذن لا تريد نفس القوانين التي تحتمي أنت بها في نشر أفكارك ونقد أديان غيرك أن تطبق على من يريدون أن يمارسوا حريتهم في الدعوة لأفكارهم الخاصة؟ ضيعت النحو اللي احنا ذاكرناه. طب انطق كلمتين صح على بعض. المهم ألمانيا بتسمح انك تنقض أي دين، ليه بقى ما نقبلش هذا الكلام في أي بلد إسلامي؟ سؤال ذكي، لأن المركز في النظام العلماني هو العلمانية وليس الدين، وبالتالي انتقد أي دين زي ما أنت عاوز. محور النظام في أي دولة علمانية هو العلمانية، المادة، التراب، الدنيا، مش شايفين الدين أصلا، فانتقد الدين كما تحب. هيقول لك لا يعني، لكن إياك أن تنتقد العلمانية، هتشد. لو أنت في ألمانيا وعملت بحث تاريخي علمي وشككت فيه في أعداد اليهود الذين أحرقوا في الهولوكوست، سوف تسجن لعشرات السنين لمجرد بحث علمي في إحدى القيم العلمانية. دي جريمة في النظام العلماني. في النمسا السجن 20 سنة لو شككت في أعداد اليهود اللي أحرقهم النازي. في التشيك الحبس 8 سنين. الست دي عندها 88 سنة اتحكم عليها بالحبس في ألمانيا لأنها شككت في نفس هذا الموضوع. في 16 دولة أوروبية بيجرموا البحث العلمي في هذا الأمر. فده مثال على قوانين جوه الدستور العلماني بتمنع أي حد يشكك في القيم العلمانية. فالمركز في النظام العلماني هو العلمانية وليس الدين، فطبيعي انه يقبل نقد الدين كما تحب. بل النظام العلماني الإلحادي في كوريا الشمالية لا يقبل نقد الدين فقط، بل ويمنع أصلا أن تدافع عن الدين. ولو وجدوا عندك كتاب مقدس بيقتلوك. إعدام لأي حد عنده كتاب مقدس. دي دولة علمانية ملحدة موجودة النهاردة. والنظام الإلحادي ممكن أيضا يجرم أي علم تجريبي يتعارض مع الإلحاد. مثال على ذلك الاتحاد السوفيتي السابق، ده نظام علماني ملحد 100%. هذا النظام أنشأ ما يعرف بالليسنكية. عارف يعني إيه الليسنكية؟ ما أنت لو تعرف ما كنتش ألحد. الليسنكية لايسنكويزم in the Soviet Union in the 1930s, where it gave rise to Lysenkoism, a very horrific piece of genetic history. الليسنكية دي حملة قام بها الملاحدة والعلمانيون في الاتحاد السوفيتي السابق ضد علماء الوراثة. أي عالم وراثة بيدرس قوانين مندل للوراثة إعدام فورا. قوانين مندل للوراثة بتقرر إن الصفات المكتسبة لا تورث. لو أنا مارست رياضة ابني لن يكتسب عضلاتي، وده بيعمل مشكلة مع التطور، مع نظرية التطور، مع الفكر المادي العلماني لنشأة الحياة. فنعمل إيه؟ قال لك نقتل أي حد بيدرس قوانين مندل للوراثة. وفي 6 أغسطس عام 1940 تم إعدام أكبر عالم وراثة في ذاك الوقت، نيكولاي فافيلوف. فافيلوف كان بيتكلم 15 لغة وقدر يجمع 250,000 عينة من النباتات، وكان شايف ان قوانين مندل للوراثة صح. فتم اعتقاله وتجويعه قسريا في سجن ساراتوف حتى الموت. مؤخرا تم اطلاق اسم نيكولاي فافيلوف على احد الكويكبات المكتشفة حديثا. اكثر من 3000 عالم تم قتلهم. اكاديميات علمية عملاقة تمت تسويتها بالأرض لأنها بتدرس علوم. الاتحاد السوفيتي السابق ذاك النظام الإلحادي العلماني شاف إنها علوم بتشكك في الإلحاد، بتشكك في القيم العلمانية. فالنظام العلماني والإلحادي طبيعي إنهم يقبلوا إن أي حد يشكك في الدين، لكن ملكش دعوة بأي أساس من أسس النظام العلماني، وإلا. وما المشكلة في الشك؟ الشك هو بداية اليقين. يعني هل تلومون هذا الشباب على أن أفكارهم وآرائهم ربما تدفع البعض للتشكيك في المسلمات؟ وما المشكلة في الشك؟ فلسفة تمجيد الشك عند الملاحدة. أنا بصراحة بتعجب من فخرهم بالشك. الشك في الأصل عملية كسولة، وآليات إعمال اليقين أصعب بكتير من آليات إعمال الشك. فأنت حتى تصل لليقين أنت محتاج جهد وعمل عقلي. فالذي يمدح هو اليقين، هو طريق الوصول لليقين وليس البقاء على الشك. أي حد يقدر يبقى على الشك. الناس اللي عندها كسل معرفي، كسل بحثي، ما أيسر إنهم يتبنوا الشك، لأن الشك مريح عقليا. الشك لا يحتاج لمجهود، ولذلك القرآن الكريم سمى موقف البقاء على الشك دون أن تبذل الجهد حتى تصل لليقين
سماه لعب، بل هم في شك يلعبون. خلاصة حلقة الملحد أيهما من وجهة نظري إنه لسه عايش بعقلية المراهق المفتون بالنموذج الغربي، المفتون بالنظام العلماني، المفتون بالتقدم الغربي. للأسف مش عارف يتجاوز هذه المرحلة، مش قادر يفهم إن فكرة التقدم المادي الترابي دي قصة بتنتقل بين الأمم. امبارح كنا إحنا، النهاردة أمريكا، يعني ما هياش معيار على حاجة. إحنا في يوم من الأيام كنا أقوى حضارة علمية في العالم. لما دخل المسلمون القسطنطينية في عام 1453 انتهت العصور الوسطى المظلمة في أوروبا. تاريخ انتهاء العصور المظلمة في أوروبا هو 1453. بمجرد ما دخل المسلمون قلب أوروبا حتى أنار فيها العلم، بعد ما كانت شوارع عواصم أوروبا أشبه بالمراحيض العمومية أعزكم الله. على مدى 700 سنة، 7 قرون، كانت اللغة الدولية للعلوم في العالم هي اللغة العربية. عاوز تتعلم علوم تجريبية يبقى لازم تعرف عربي. وأقدم جامعة ما زالت تعمل بحسب اليونسكو في العالم جامعة إسلامية، وأقدم مكتبة في العالم مكتبة إسلامية. فالتقدم المادي والعلمي والتجريبي والترابي هذا ليس معيارا في ذاته، فأنت للأسف لسه عايش الوهم الطفولي. واو، إيه التقدم ده؟ الخطاب القرآني والخطاب النبوي دائما يذمون أي تقدم مادي، أي تقدم دنيوي بيفتقد لروح الإيمان بالله. أخشى أن تبسط عليكم الدنيا فتنافسوها وتلهيكم. ملوش أي لازمة أن نتقدم ماديا والروح جاهلية. أنعم بالتقدم المادي الروحي، أنعم به. فأنت لو فهمت معنى الإنسان جيدا هتصحح حاجات كتير. دي خلاصة تعقيبي على كلامك. لكن بصراحة أنا لما برد على ملحد بحب أتكلم عن بعض الأدلة على صحة الإسلام. فرصة نعرض بعض الأدلة على أن هذا الدين وحي إلهي، ولو أنت ما استفدتش يمكن متابعيك يستفيدوا. فدعنا ندخل على الجزء الثاني والخطير والهام من هذه الحلقة. في كتاب أرسطو حول ولادة الحيوانات، أرسطو بيقرر أن المني، مني الرجل، بينزل على دم حيض المرأة المخزن في الرحم فيجمده، يصبح أشبه بالخميرة، ومن هنا يبدأ الجنين في التشكل. طبعا دي خرافة. نحن نعلم تماما أن الحيض يتوقف فور حمل المرأة، مش بيخزن في الرحم. المهم أتى بعده أكبر عالم في ذاك العصر قبل البعثة النبوية وهو جيلن، وقال لك ده ماء المرأة بيغذي مني الرجل، وبعد أن يتغذى ماء الرجل يبدأ الجنين القزم في التضخم. كان بيتخيل إن الجنين عبارة عن إنسان قزم، إنسان صغير جدا مستخبي داخل ماء الرجل، وهذا الإنسان الصغير بيبدأ يكبر تدريجيا، يبدأ ينتفخ داخل رحم المرأة. فده اتفاق علمي في ذاك العصر إن المرأة ليست أكثر من وعاء. عند أرسطو ماء الرجل بيخمر دم الحيض، وعند جيلن في جنين قزم جوه ماء الرجل هيبدأ ينتفخ مع الوقت. فيأتي القرآن الكريم في ذاك العصر وفي تلك الثقافة البدائية ويخبرنا أن الجنين هو نطفة أمشاج، أي من الرجل والمرأة وليس من الرجل فقط. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج. والنطفة الأمشاج بإجماع المسلمين، بإجماع أهل اللغة، بإجماع المفسرين عبر كل العصور، أمشاج أي خليط من رجل وامرأة، جزء بيستل من ماء الرجل مع ذاك الخاص بالمرأة فيكون النطفة الأمشاج، واللي بعد كده هتبقى الجنين. ثم جعلنا نسله من سلالة من ماء مهين. يأتي الجنين من سلالة من ماء وليس من كل الماء كما تخيل أرسطو، وإنما هو سلالة من ماء المعروف مؤخرا بالحيوان المنوي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من كل الماء يكون الولد. وبعد النطفة الأمشاج بيدخل الجنين في مراحل تخلق مختلفة، مراحل تخلق، مش جنين قزم مستخبي وهيبدأ ينتفخ. دي عملية تخلق من نطفة أمشاج اللي هي البويضة المخصبة إلى علقة، ثم خلقنا النطفة علقة. العلقة ده لفظ قرآني مدهش معجز. العلقة عارفينها، كائن صغير بيعلق بالجلد يمتص منه الدم. القرآن بيصف هذه المرحلة الجنينية إنها مرحلة العلقة. نكتشف النهاردة إن الجنين في هذه المرحلة الجنينية بالفعل بيطابق العلقة، بيطابق العلقة في الشكل الخارجي تماما، وأيضا بيطابقها من الناحية الوظيفية، بيعلق بجدار الرحم ويمتص منه الدم حرفيا. وبعد العلقة بيتحول الجنين إلى مرحلة تالية، مرحلة المضغة. فخلقنا العلقة مضغة، توصيف قرآني عجيب. المضغة. بعد العلقة بيتحول الجنين بالفعل إلى أشبه بقطعة اللحم الممضوغة، بيكون أكبر حجما من مرحلة العلقة، تظهر بداخله
وليه أنسجة أشبه بالطعام الممضوغ، وبيحمل ما يشبه آثار الأسنان. نعم، آثار الأسنان اللي بتكون في اللقمة الممضوغة. بيكون الجنين عند هذه المرحلة نفس هذا الشكل، أثر انحناء الأسنان على الفك في اللقمة الممضوغة. فسبحان الله، ألفاظ قرآنية عجيبة. لماذا تفرد القرآن بحقائق لم يعرفها العلم إلا مؤخرا؟ وانظر لقوله تعالى: وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. آية الليل هي القمر، وآية النهار هي الشمس. آية الليل محيت، انطفأ نورها، فهل القمر كان نورا ثم محيا؟ هذا الموضوع النهاردة أحد أكبر القضايا العلمية المكتشفة عن القمر. كان القمر بالفعل كتلة نارية كما يقول عالم الجيولوجيا دوغ ماكدوغل، وناسا أصدرت على موقعها الرسمي مقطع مرئي بعنوان تطور القمر تتناول فيه هذه القضية العلمية. القمر كان كتلة نارية ثم محي نوره مع الزمن فمحونا آية الليل. فكيف أخبر القرآن بهذه القضية إن لم يكن هذا الكتاب وحيا إلهيا؟ وانظر لقوله تعالى: والصبح إذا تنفس. وكيف أن الشمس صباحا تسخن سطح الأرض، فالحرارة بتنتقل للهواء الملامس للأرض فيخف وزنه ويصعد لأعلى ويأتي هواء نقي مكانه، وكأن الأرض في الصباح كالرئة الضخمة تتنفس حرفيا. والصبح إذا تنفس. طبعا هناك أدلة كثيرة، وأنا بعتذر على الإطالة، لكن اللي عاوز الاستزادة في هذه الدلائل فأنا أنصحه بهذه الحلقة وهذه الحلقة. روابط هذه الحلقات في أول رابط وتاني رابط في وصف الفيديو وفي التعليقات. تتناول هذه الحلقات بعض آيات الإعجاز في القضايا العلمية المثبتة. كيف علم النبي صلى الله عليه وسلم، وأنا هختم بهذه النقطة في هذا الموضوع، كيف علم صلى الله عليه وسلم أن الإنسان في 360 مفصل؟ قال صلى الله عليه وسلم، والحديث في مسلم: إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 60 و300 مفصل، فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس وأمر بمعروف أو نهى عن منكر عدد تلك 60 و300 السلامة، فإنه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. 360 مفصل، هذا الرقم الدقيق كان محل خلاف بين الأطباء قديما. المراجع الطبية الحديثة استقرت مؤخرا على أنه يوجد في الإنسان 360 مفصل بالضبط، الإنسان 360 مفصلة. القضية دي أصبحت إحدى القضايا العلمية المثبتة، فاكت. طبعا بعض الملاحدة كانوا بيزعموا أن هناك مرجع طبي صيني ذكر هذه المعلومة قديما، ولما رجعنا لهذا المرجع اكتشفنا كالعادة إنهم كذابين، وإن هذا المرجع بيتكلم عن عدد أيام السنة وربط بينها وبين المفاصل، وقال لك يبقى عندنا 365 مفصل، لكن محدش ذكر هذا العدد 360 مفصل. وبعدين كيف ينسب الملاحدة للنبي صلى الله عليه وسلم علم أهل الأرض؟ عارف صينية وعارف سريانية وعارف فرعونية ودارس علوم أرسطو وجيلن، كل هذا حتى ينفوا عنه معجزة. والله حالهم بائس. وفي الأخير أقول لهذا الملحد: أنت لن تنادي بالحرية، حرية النقد، حرية ازدراء الإسلام، إلا لو كان الإلحاد غلط. الإلحاد يعني الحتمية، يعني إن إحنا بنخضع لقوانين المادة، فإحنا إلحاديا أتينا من المادة وتحكمنا قوانين المادة، وقوانين المادة حتمية، عالم بيسير في فيزياء حتمية ما فيهاش أي اختيارية. فما معنى حرية التعبير، حرية النقد في عالم تحكمه قوانين فيزيائية جبرية؟ في كتابه الإرادة الحرة Free Will يؤكد الملحد الشهير سام هاريس أنه إلحاديا مفيش حاجة اسمها إرادة حرة، نحن إلحاديا مجرد كائنات مادية تحكمها هرمونات. فالملحد اللي يقول لك إحنا عاوزين حرية تعبير، هذا الملحد بصراحة بيؤكد أن الإلحاد خطأ. لو الإلحاد صح يبقى مفيش حاجة اسمها حرية تعبير أو حرية إرادة، ومش هتفهم أصلا معنى كلمة حرية. لو الإلحاد صح مش هنقدر نقول إن هتلر كان مخطئا. كيف نقول أن هتلر كان على خطأ وهو بتحكمه قوانين مادية فيزيائية في ذرات دماغه؟ فهتلر إلحاديا لم يكن مخطئا، وده كلام الملحد ريتشارد دوكنز في فيزياء الذرات اللي في مخك وفي مخي، فيزياء الذرات اللي في كل العالم المادي من حولنا، في البدن، في هذه الطاولة، في الحائط، في كل شيء. في فيزياء الذرات مفيش ذرة بتخالف قانون فيزيائي، كل الذرات بتحكمها قوانين مادية فيزيائية. فلو احنا كنا مادة فقط، كنا ذرات فقط،
لو كان الإلحاد صحيحا كان من المستحيل أن نقول أن هتلر على خطأ، أو أننا أصلا نفهم معنى كلمة خطأ. كنا هنشوف جريمة زي الاغتصاب على أنها حركة عضلات لا إرادية، فيستحيل أن نصف أن هتلر كان على خطأ أو أن الاغتصاب جريمة إلا لو كنا مكلفين، لو كان جوانا تكليف إلهي، حرية إرادة، روح، قدرة على فعل الخير وترك الشر، كائنات مكلفة، كائنات خلقت لتحاسب. من هذا المنطلق فقط هنفهم إننا أحرار، وهنشعر بحرية الفعل وحرية الاختيار، وإننا لسنا محكومين بالنظام المادي الجبري الفيزيائي المحيط بنا والموجود حتى في أدمغتنا في خلايانا العصبية. فكونك بتطالب بحرية في النقد فده لأنك عارف إن في حاجة اسمها إرادة حرة، وأنك لست مفصلا على طراز الإلحاد، وإنما أنت مفصل على طراز التكليف الإلهي الذي كفرت به. لو فهمت معنى الإلحاد ما كنتش طالبت بحرية تعبير، ويمكن ما كنتش ألحدت أصلا. للأسف الإلحاد هو مجرد توهم وخطأ في التصور. وفي الختام أختم بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله، الناس الصالحين اللي بيمنعوا العبث بالدين والواقع فيها اللي هم الناس اللي بتنشر الكفر، كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها دعاة الكفر إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا، ده نصيبنا، مش كده؟ المكان اللي تحت في السفينة ده المكان بتاعنا، النصيب بتاعنا، هنعمل خرق في هذا المكان، دي حريتنا الشخصية، محدش ليه دعوة بينا، ولم نؤذي من فوقنا، مش هنأذي حد. فإن يتركوهم وما أرادوا، يتركوهم يعملوا اللي هم عايزينه، حرية ازدراء إسلام، حرية فاحشة، هلكوا جميعا. وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. فنجاة الناس بالأخذ على من يريد العبث بدين الناس أو دنياهم. العبث بدين الناس ودنيا الناس ليس حرية شخصية. والسلام عليكم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم.